شيله شيله. شيله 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 يا ولد. اليوم 1 12 بالشهر، طبوا علينا الساعة الوثبة 12 بالشهر، الساعة 10 الا ربع، هاي اخذوا دراجة حرقوها. هاي دراجة من المواطن، غير متضرر المواطن، مواطن هنا بيت مساحة الوثبة، اخذوا دراجته وحرقوها، ويريدون يذبوها براس العالم. قدم. هاي الدراجة. انا منها طلع. طفوها الولد، طفوها الولد، ابطال. طلعها.